الحب ربما يكون مؤلما بقدر ما هو جميل. أيقنت بأن الحب شيء أكبر منا، شيء خلق بقلوبنا منذ أن كنا صغارا، يكبر معنا ويزداد كلما كبرنا. أيقنت بأن الحب يصنع ما هو مستحيل. ربما تفتي بحياتك لأجل من تحب دون أن تفكر. قد لا تهتم بنفسك بقدر اهتمامك به. الحب أن تخبره بكل ما هو جميل به. الحب أن تقدم حياتك له. الحب أن تدعو له خفية. الحب أن تبكي ألما بما يضايقه وتحس بإحساسه دون أن تظهر أمامه بأنك منكسر، كي تكون قويا وتكون سندا يتكئ عليه عند ظروفه. الحب أن ترضى بعيوبه وتجعل منها شيئا جميلا بنظرك. الحب أن تراه شيئا جميلا لا يمكن أن يراه سواك. الحب اهتمام، خوف، قلق، لا إهمالا كما يظنه الغير. الحب أن تترك أشياء تحبها لأجل خاطر من تحب. الحب أن تسهر طوال الليل لمجرد تعبه. الحب أن تقف أمام كل أمر يصعب عليه. الحب أن تخبره بأنه أجمل من رأت عيناك. الحب أن تخبره بأنه قوي قادر على تخطي أمور الحياة. الحب أن تفعل كل ما يتمناه وتحقق له أحلامه. الحب أن تكون له الأم الحنون والأخت الصادقة والصديق الوفي. ليس كل من نطق بالحب أصبح حبا حقيقيا. هكذا هو الحب، وهكذا تعلمت من مدرسة حب. هكذا هو الحب، وهكذا تعلمت من مدرسة حب.